المنيو نتاعنا لليوم حضر. donc اليوم عندنا شيف سلايطه grecque، نجم نقولوا salade grecque puisque فيها ال concombre وال yaourt، c'est la base généralement نتاع les salades grecques. donc زدنا احنا معها maïs و betterave و laitue. شنو اخر عملنا؟ la soupe هو هكا كي تراها مزيانه، intrigante، مزيانه. crème de poireaux. هي crème de poireaux و pommes de terre. شربة براسيا وبطاطا، ومن بعد قليناهم بالكدا في الزبده، ومن بعد مرقنا بشوية ماء، خلينا الخضرة طابت معناتها، من بعد حطينا ال crème semi-épaisse ورحينا الكل، juste شوية ملح، فلفل اكحل، وخذينا noix de muscade. noix de muscade. كهو. باهي، اللي يحب الخضره، اللي يحب الحاجه à base de خضره، donc sûrement باش تعجبكم الكريم هذايا de poireaux. كيف كيف عندنا ال plat principal نتاعنا مقرونة موزوزه محرحره بالدجاج، سهلة على الاخر، معها اكل جرينات نتاع فلفل بار العبيد، اكل ال basilic هذاك من الفوق. وريقات رند. وريقات الرند بالطبيعه. وفي ال dessert عندنا اول حاجة ساعة ال crème de citron بال crème fraîche هكا ولا crème chantilly؟ crème chantilly. crème chantilly. اما هي فيها زاد ال crème. بال crème fraîche وفوقها crème chantilly، donc مانيش غالطه. زيناها بال fraises، déjà le mélange crème chantilly fraise. نعملوا هكا petit rappel juste ال recette اللي احنا خذينا 80 غرام سكر، 40 غرام نشا، زوز اصفر عظم، sachet le sucre vanillé، zeste de citron، خلطناهم بالكدا. ومن بعد خذينا احنا حشتنا بنص لتر، donc خذينا 400 مليلتر حليب و100 مليلتر كملناها crème liquide. d'accord. غلي juste سخناهم على الغاز وحدهم وخلتنا la purée وحدها. من بعد juste خذينا من بعد ماكل الحليب هذيك السخون شوية صبيناها على النشا والسكر la purée الثانيه، juste حليناها باش بعد ما يجيناش la purée تقولوا شبيه الكريم نتاعنا جاتنا فيها الكعابر معناتها. لا، احنا جاتنا lisse تبارك الله، تعمل 66 كيلو. juste حلينا بها الحليب السخون ورجعنا على الغاز، دوب لاش دوب ما خذا غلوه، même pas دقيقة يبدا حاضر. d'accord. ومن بعديك bien sûr عملنا le mélange حاضر نتاع ال crème chantilly، واللي يقول crème chantilly لازمها ك touche نتاع ال fraise، donc بنينا على الاخر. وبالطبيعه عملنا les carrés نتاع الشامية هذيك indispensable عندنا احنا في شهر رمضان، مع كويس مع قهيوه هكا ناقصه شوية سكر، وبطبيعتها الشامية هذايا donc spéciale ناقصه سكر. donc bien sûr ما نساوش كي الشامية ما تغيبش، الرايب والبن زاد تاع ديليس ما يغيبش، شهر كامل معانا هذاك حاضر. كيف كيف notre partenaire، donc chef رمضان بحذانا في مالا شيف، و à part رمضان donc نلقاوك في restaurant الباروك منزه واحد. ال restaurant le Baroque. واحنا ان شاء الله نتقابلوا غدوه في دباره جديده، حاجة خفيفة ان شاء الله وبنينه، نسهلوا عليكم دباره سيدي رمضان. donc نتقابلوا غدوه في نفس الوقت، شهية طيبة و bye bye.